يتجدد الموعد مع منوعات عطر المساء لهذا اليوم السعيد المبارك طيلة ساعتين من البث المباشر. معكم في هذا اللقاء حمدي الفسيلي في مستوى الإخراج الإذاعي والإخراج التقني، وأحمد الطبابي في الإخراج الرقمي لتأمين الصورة والصوت عبر صفحة التواصل الاجتماعي الخاصة بالإذاعة. كريماتيك موجودة معنا باش تستقبل تليفوناتكم على الرقم 71 136 ألف، وكذلك في مستوى التنسيق العام لهذه المنوعة. مستمعين الكرام، اليوم مانيش باش نكون وحدي، منورتنا الأستاذة الباحثة في علم الاجتماع إيمان الغربي. أهلا وسهلا ومرحبا بك إيمان. أهلا وسهلا بك وبالسادة المستمعين. مرحبا بك، عدنا من جديد حتى نتواصل مع مستمعينا في مواضيع من صميم واقعنا المعيشي. أكيد جدا. به إيمان، اليوم اخترنا باش نحكيو على الاستهلاك، وما أدراك ما الاستهلاك، خاصة أنه مازلنا كيف خرجنا من شهر رمضان الكريم وكله شفنا الاستهلاك على أوجه معنا، تبارك الله معنا، وما زال متواصل مادام الإنسان موجود، مادام الاستهلاك موجود زادة. ولكن جملة من الأسئلة والاستفسارات اللي إن شاء الله اليوم باش نطرحوها عليك وكذلك على فضيلة الشيخ معز بن رمضان، باش نتعرفوا على تفاصيل تعنى بهذا الجانب وبمصطلح الاستهلاك بين الماضي والحاضر. ما هي التغيرات التي طرأت على هذا المستوى، وإلى أي مدى يمكن أنه نقول اليوم أنه المجتمعات العربية بشكل عام والمجتمعات في العالم تعتبر مجتمعات استهلاكية بنسبة 100%. هل هذا المعطى صحيح أم لا؟ إلى أي مدى يمكن أنه نعتبر مثل هذه الأرقام ربما تترجم الواقع المعيشي؟ كل هذه التفاصيل إن شاء الله باش نشوفوها مع بعضنا تباعا. مستمعينا الكرام، نذهب إلى فاصل أول. نحاول في كل مرة أنه نحط الرحال عند درب من دروب الحياة اللي نتعلم منها، نستفاد منها، ونقف عند الإشكال اللي نجمو نتجاوزوه في القريب العاجل، لأنه هذا دأب الإنسان أنه يحاول يجرب وفي نفس الوقت يفهم معنى هذه التجارب والمقصد منها. اليوم مع الباحثة والمختصة في علم الاجتماع إيمان الغربي باش نحكيه في موضوع الساعة اللي هو الاستهلاك. خلينا نفسر منذ البداية إيمان مصطلح الاستهلاك، وهذه العبارة ماذا نعني بها؟ هو الاستهلاك هو مش مجرد عملية اقتصادية، يعني بيع وشراء السلع والخدمات، إنما هو في حد ذاته ظاهرة اجتماعية وثقافية تعكس القيم والاجتماعية السائدة في المجتمع ككل، يعني سواء التونسي أو المجتمعات ككل. يعني هي عبارة على أنك تعبر على ذاتك، تعبر على الهوية متاعك من خلال الاستهلاك. هذاك علاش باش نحكيو عليها من البعد الاجتماعي احنا اليوم. به الاستهلاك إضافة صغيرة إيمان على هذا المفهوم اللي تطرقت له من مفهوم إسلامي، يقال أنه الاستهلاك أمر فطري للإنسان وضروري. الاستهلاك عنده أهمية خاصة في النظام الإنساني بأكمله، وبالتالي الحاجة أو الضرورة هي في العموم اللي تقتضي الاستهلاك والإقبال على المشتريات بكل أنواعها وأشكالها. هذا المفهوم الشائع أستاذة إيمان، ولكن نجم نقولوا أنه قديم، ما عادش صالح لزماننا هذا، لأنه طرأت على حضرنا العديد والعديد من التغييرات. أكيد جدا، لأنه توا مع وسائل التواصل الاجتماعي، مع التكنولوجيا الحديثة، مع الانفتاح على المجتمعات الأخرى، يعني ولينا نستهلكوا في حاجات ساعات نجم تكون ماناش بحاجة إليها، معناها مش أولوية في حياتنا، مش أولوية، ماهيش ضرورية. كيف شنو مثلا فما عنا الاستهلاك الضروري اللي هما كما اللباس، الأكل، الشراب، كل ما هو معناها حاجيات الإنسان الأساسية. وفما الاستهلاكات اللي تولي كمالية ولا رفع للترفيه، كما مثلا السفر. مثلا ساعات تلقى واحد يكون يدخل في ديون وكله هو باش يحب يسافر، معناها لأنه هذاك صورت له الاستهلاك. معناها الشركات مثلا الشركات السياحية ولا حاجة تعملوا إشهارات وكل، تحسوا أنه السعادة والنجاح والقبول الاجتماعي لا يتحقق إلا بالسفر، لا يتحقق إلا بك الاستهلاك هذاك اللي هو السفر على سبيل المثال مثلا، أو بالمنتج هذاك، حتى لو كان المقدرة الشرائية الخاصة به لا تسمح بذلك. لا تسمح بذلك. فما
لازم هنا نجم نقولوا لازم يكون فما توازن بين الحاجة والرغبة يعني فهمت، لأنه الاستهلاك ساعات يوصل لحد الحدود قوية برشا، ساعات يتيح في ديون، يتيح في مشاكل اجتماعية هذا ما يمكن أن نطلق عليه مصطلح الهوس. إيمان، هوس الاستهلاك أكيد جدا، لأنه لهنا أنا فما جملة ديما نقول أنت نتاج لما تستهلك. يعني حتى في وسائل التواصل الاجتماعي مثلا ما عادش نجم نبعدوا على وسائل التواصل الاجتماعي، معناه لابد كل شخص عنده حساب ومعناها يشوف ويتواصل مع الآخرين. فما المؤثرين، فما صناع المحتوى، فما هذوما يعني، وكل يوريوك حاجات ساعات أنت ماكش مستحقة، ما أنت من كثر ما تتأثر بهم تولي تحب تعمل كيفهم، تحب تولي تمشي كيفهم، تولي تستهلك كيفهم، وين يمشيوا تمشي أنت، وين ياكلوا تاكل أنت، شنو يلبسوا تلبس أنت، تسريحة الشعر متاعهم زادت تمشي تقلدها. معناه هو يقول لك راهو في المكان الفلاني، هو يعملوا في دعاية يعني وكل، وانت مش بالضرورة هذاك يتناسب معك، لازم تكون فما لهنا يكون فما درجة من الوعي. معناها الوعي والفطنة أكيد، الوعي لازم يكون الإنسان واعي وفطن معناها باش يفهم هل هذاك يناسبه، هل هذاك يتماشى مع الدخل متاعه، هل الأسعار هذيك مناسبة أم غير مناسبة، يعني يفكر هل تتماشى زادة مع العادات والتقاليد والقيم الاجتماعية أم لا. معنى لازم الإنسان يفكر في هذا. معنى إيمان، أنت ذكرتني في كلمات حقيقة تكتب بماء من ذهب، كلمات منتقات من كتاب من القرآن طبعا. فاللهم لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، يعني علاش نحملوا في أنفسنا أكثر من الطاقة، أكثر من اللازم، أكثر من القدرة الخاصة بنا. يعني يضطر الإنسان أنه يتداين من أجل كماليات، من أجل توفير كماليات، أو من أجل تقليد فلان وعلان. فهذا يعتبر خطر كبير على مجتمعنا، خطر على الفرد، لأنه هذه النجم نقولوا أنه هذه العدوى شرسة إلى بعد حد، شرسة. مثلا هذا خاصة تأثر على الشباب والمراهقين، لأنه هو مازال ما شافش الحياة، الفئة الهشة، الفئة كما نقولوا مازال ضعيفة شوية، مازالت ما شافتش، ما عاشتش، مازالت تدرس، ما عندهاش دخل. معناها يتصوروا لها سريعة التأثر رئيس أكيد. بعد تنجم توصل الأبعد الحدود، مثلا تنجم يولي صراع بينه وبين أهله، خاصة في فترة المراهقة، يولي يقول لك لا أنا كيفاش، علاش ما خلونيش نعمل تسريحة الشعر هذيك، علاش ما خلونيش نسافر لك المكان الفلاني. هو لا تلقاهم خوفا عليه، تلقاهم مدخولهم معناها محدود، يعني إمكانياتهم محدودة. كانوا يعني فما قبل كان فما تغييرات أكيد قبل بين كيفاش كنا وكيفاش ولينا. معناها حتى في الاستهلاك كان بسيط، يعني كان الاستهلاك منزلي، كانت الأغلبية الأمهات كانت في المنازل، كانت الاستعمالات معناها فماش الحاجات هذه المعلبة والأشياء معناها الجاهزة الحاضرة، معناها ناكلوهم ونستهلكوهم، ما نعرفوش حتى كيفاش تصنعوا يعني. ولات حاجات معناها بعد نشوفوا أدت فما معناها يقولوا أكيد إنه أدت العديد من الأمراض معناها، فهمت، سواء النفسية العضوية والكل. معناها هات نحكيو على جانب آخر من الاستهلاك، وأعني بذلك استهلاك المعلومة اليوم الشائعة بيننا دون التأكد من مصدرها. جدا أكيد، وهذا أمر خطير جدا. معناها مثلا حتى توا في ظل تواجد ChatGPT يعني والكل، انك يحط لك مثلا معلومات لازم انت حتى تثبت منهم، ساعات تلقاهم خاطئين راهو، معناها مش بالضروره، ولات معناها العباد تستسهلوا وتستعملوا الكل. لكن لا، لازم نرجعوا للكتب، نرجعوا بالحق للكتب، لانه المصدر الاساسي معناها هو الكتب، فهمت. وحتى مع الكتب لازم تتناقش معناها أكيد، وتتحرى وتتأكد من المعلومات، خاصة معناها المعلومات يعني برشا معلومات وسريعة، على طول تلقى معلومات ورا بعض لدرجة أنه أنت ما تنفعش تتميز بين الصح والخطأ. معناه هذا بخصوص ربما بعض المعطيات اللي تنجم تخدم التلميذ إلى حد ما. ولكن اليوم الأخبار الشائعة بخصوص بعض الدول، بخصوص بعض ربما الأشخاص في حد ذاتهم اللي نلحق بهم الأذى دون وعي وبطريقة غير مباشرة، بمجرد أنه ننزل على بارتاج وننشر الخبر على نطاق واسع، خاصة على أخبار الموت. معناه وهذا أنا بحكم يعني اختصاص اللي نشتغل فيه والكل، وقربي من بعض الممثلين وكل، يعني صادفت ممثل كبير في تونس، من الممثلين الممتازين في تونس، يعني كان معناه غيظته معناه كيفاش معناه تداول خبر وفاته وهو مازال على قيد الحياة، وكانت عائلته معناه متأسفة لذلك. معناه وهذا ماهوش معناه الإنسان، حتى وكان هو يحب يكسب
عدد المشاهدة، معناها نسبة المتابعة والتعليقات والإعجابات والكل يكسبها في حاجة باهية، في حاجة مفيدة للمجتمع، حاجة تفيده هو وتفيد المجتمع زاد. هذا هو حمدي. نخرجوا 71 136 ألف. وكريمة أنت مهمتك باش تبلغ لهم الاعتذار. نرجع معك باش نختموا موضوعنا لليوم، والتأكيد منك كباحثة في علم الاجتماع على هالأخطار اللي قاعدة تهدد فينا اليوم إذا كان استمرينا في نفس الخطأ. باهي نحب نعقب شوية على المستمعين الكلام تاعهم وكل نشوفوا من خلال التنشئة الاجتماعية ودورها وأهميتها. يعني كل ما يكون الأولياء واعيين بالدور هذا متاعهم في إنه يعلم ولده كيفاش يستهلك وماذا يستهلك ووقتاش يستهلك، يعني يعلموا طريقة تكون فعلة ومميزة. عبارة القناعة إيميل تقريبا في كل كثير من أكيد، لأنه بالحق القناعة هي كل شيء. يعني إذا يكون يقتنع إنه يستهلك حاجات أساسية، يعني ما يزيدش، يعني ما يحاولش يقلد الآخر، يكتفي بما عنده، يحاول يبتكر حتى في اللي عنده، علاش ليه معناها، فهمت؟ هذاك هو نوصلوا به للاستهلاك اللي يكون مسؤول، يعني فهمت؟ لكن حبيت نقول إنه مع وسائل التواصل الاجتماعي فما يصير الاستهلاك يولي التسويق يولي عاطفي، يولي فما تغدغة للمشاعر، عرفت؟ تولي أنت كأنك تنساقش على الوتر الحساس، الوتر الحساس يلعب لك على المشاعر والأحاسيس متاعك وعلى المكانة الاجتماعية متاعك وعلى قيمتك كإنسان. يعني تولي أنت كان ما تستهلكش هذاك، فأنت ماكش تابع المجتمع، فأنت بعيد عن المجتمع، أنت منعزل، أنت معناها كأنك منبوذ حتى نوعا ما. تولي أنت تقول يولي فما نوع من الاستهلاك التفاخري اللي هو يولي فما نوع من الصراع الداخلي بينه وبين نفسه. هل نقلد ونمشي مع المجموعة، ننساق معاهم، وأني كأني أنا نولي المنبوذ. يولي فما الاستهلاك التفاخري. ايش معناها الاستهلاك التفاخري؟ معناها انه انا نشري حاجه باش نصورها باش ننزلها باش نوريها، ما عادش نستهلك فيها لنفسي. معناها ما خديتش مثلا كاللباس ولا حتى الاكل يعني متاعي، يعني الاكل متاعي وليت نصوره، هاني ناكل في المكان الفلاني، هاني نسافر في المكان الفلاني، معناها نوري، فهمت؟ مش نستهلك لنفسي للاستمتاع، لاني انا نكون مع عائلتي كما قالت معناها، واكدت المستمع من ضروريات الانسان انه يكون مع عائلته، انه يكون محاط بمحيط اجتماعي يقبلوا ويحبوا معناها يكون فما تضامن اجتماعي، وبهذا تتحقق السعادة. أكيد جدا أكيد جدا. إن شاء الله نوصل للاستهلاك المسؤول اللي يكون الإنسان مثلا يعمل سقف، يعني عرفت يقول عندي حد معين من الاستهلاك ما نزيدش عليه، يعمل قائمة، يكتب قائمة يقول أنا في القائمة ذيك باش نشري كذا وكذا وكذا، ما نفوتش. يعني كما قال السيد لطفي معناها اللي قال معناها شريت باللي عندي. وإلا إيمان إذا ما يعني طبقناش الوصفات هذه وهالنصائح هذه وين نجموا نوصلوا في الاخر؟ راني باش نعيش في صراع دائم، يعني نوصل معناها كما قلت لك نوصل في عركه من الامراض اصلا. عركه معناها تولي عركه، عرفت من مفهوم العركه معناها مثلا كما قلت لك الشباب والمراهقين، خاصه المراهقين معناها يولي في صراع مع عائلته، يولي في انعزال، يولي ينجم حتى يسرق، يولي ينجم يعمل حاجات سلوكات منحرفه. يعني علاش؟ يعني نحاولوا نسيسوهم بشويه بشويه، نشأوهم مع التنشئه الاجتماعيه تكون متينه، معناها نخليهم انهم يعرفوا شنو يستهلكوا. نحكي معاه ولدي انا، علاش لا نحكي معاه، نتواصل معاه، نفهمه. محلاهم اللي يتكلموا المستمعين معناها ما يعبروا، معناها خاصه السيد اللي حكى معناها قال عشنا في عهد الاستعمار، وحكى معناها على قبل كيفاش معناها كانوا امكانيات معناها بسيطه، وانا زاد عشت مع اجدادي وكله نعرف معناها كانت الامكانيات بسيطه لكن كانوا فرحانين. كانوش معناها تو اجيال تو تقول لك لا انا قلق، انا متقلق، انا يعني على الرغم انه فما وسائل الترفيه الكل معناها رحله البحث متواصله على الكماليات اللي احنا قلنا اليوم. للاسف انه هذا الاستهلاك فاق كل التوقعات، وولينا نعيش في استهلاك لا عقلاني، استهلاك لا مسؤول، باش يجرنا في نهايه المطاف الى اخطار كبيرة وكبيرة جدا. ومشكلة زادة حتى الديون معناها تجم تأجل صاحبها إلى السجن، يعني ديون زادة مشكلة. نعم. شكرا لك. شكرا لك انت زاد عايش. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. شكرا للسادة المستمعين اللي شاركوا معنا، والمعذرة مرة أخرى لأوفيائنا اللي متمكنين